السلام عليكم شباب. طبعا هذا سمسم وجبنا له طيره، ما شلون تباوع عليه، مسندح مسندح تباوع على سمسم. ان شاء الله خليناهم هسه، جمعناهم سوا واحد مقابل الثاني لمدة فد 10 ايام و15 يوم، وراها اهدهن واشوف شنو يصير، شنو اليوم. هسه احنا نفتح سمسم لان احنا سمسم سمسم امن وامان. تعال سمسم، سمسم مالتنا، ف هذيجي غلط نطلعها، ما نعرف شنو وضعها. طبعا هسه احنا طلعنا سمسم قبل راح عليها. هلاو العاب، قامت تغرد له. شوفونا تابعونا، قامت تغرد له السمسم. شوفوا سمسم، طبعا سمسم فدلوتي. ها سمسم نهده، ماكو اي مشكلة، يفتر براحته، يرجع يجي يوقف على التليفون. هاي هاي لك، روح على ذيك، روح على ذيك. وان شاء الله شباب نباشركم بالاخبار، نشوف شنو يصير فد مدة ونباشركم بالاخبار. خل اراولكم اياها. زين هي تخاف خطية، بس عليها صوت يخبل. هلا هلا، يلا شباب شوفونا اسم الها بالتعاليق.